الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ما شاء الله ما شاء الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير.
وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا وكل شيء فصلناه تفصيلا ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Feliz son cinta de la letra. Gracias, Dios, feliz de los وكان الإنسان عجولا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا ونخرج له يوم القيامة كتابا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا
كل إنسان ونخرج له يوم ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي قدر فهدى سنقرئك فلا